مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين الكرام. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ولأئمتنا وموالينا أبي بكر وعمر وعن بقية الصحابة والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. شر الليل لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا لقراباتنا لنجمعين ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. شر الليل لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم وبارك على من اسمه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا أحمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على من اسمه سيدنا حامد صلى الله عليه وسلم. سيدنا محمود صلى الله عليه وسلم. سيدنا أحمد صلى الله عليه وسلم. سيدنا وحيد صلى الله عليه وسلم. سيدنا ماحٍ صلى الله عليه وسلم. سيدنا عشير صلى الله عليه وسلم. سيدنا عكيب صلى الله عليه وسلم. سيدنا طه صلى الله عليه وسلم. سيدنا ياسين صلى الله عليه وسلم. سيدنا طهير صلى الله عليه وسلم. سيدنا مطهر صلى الله عليه وسلم. سيدنا طيب صلى الله عليه وسلم. سيدنا سيد صلى الله عليه وسلم. سيدنا نزل صلى الله عليه وسلم. سيدنا نبي صلى الله عليه وسلم. سيدنا رسول الرحمن صلى الله عليه وسلم. سيدنا قيم صلى الله عليه
سيدنا جميع صلى الله عليه وسلم سيدنا مقتفل صلى الله عليه وسلم سيدنا مقفل صلى الله عليه وسلم سيدنا رسول العالمين صلى الله عليه وسلم سيدنا رسول الرحمة صلى الله عليه وسلم سيدنا كامل صلى الله عليه وسلم سيدنا إكليل صلى الله عليه وسلم سيدنا مدثر صلى الله عليه وسلم سيدنا مزمل صلى الله عليه وسلم سيدنا عبد الله صلى الله عليه وسلم سيدنا حبيب الله صلى الله عليه وسلم سيدنا صفي الله صلى الله عليه سيدنا نبي الله صلى الله عليه وسلم سيدنا كلم الله صلى الله عليه وسلم سيدنا ختم الأنبياء صلى الله عليه وسلم سيدنا ختم الرسل صلى الله عليه وسلم سيدنا محيي صلى الله عليه وسلم سيدنا منجد صلى الله عليه وسلم سيدنا مذكر صلى الله عليه وسلم سيدنا نصير صلى الله عليه وسلم سيدنا منصور صلى الله عليه وسلم سيدنا نبي الرحمة عليه وسلم سيدنا نبي التوبة صلى الله عليه وسلم سيدنا حريص عليكم صلى الله عليه وسلم سيدنا معلوم صلى الله عليه وسلم سيدنا شهير صلى الله عليه وسلم سيدنا شهيد صلى الله عليه وسلم سيدنا شهيد صلى الله عليه وسلم سيدنا مشهود صلى الله عليه وسلم سيدنا بشير صلى الله عليه وسلم سيدنا مبشر صلى الله عليه وسلم سيدنا نذير صلى الله عليه وسلم سيدنا منذر صلى الله عليه وسلم سيدنا نور صلى الله عليه وسلم سيدنا سراج
صلى الله عليه وسلم سيدنا مصباح صلى الله عليه وسلم سيدنا هدى صلى الله عليه وسلم سيدنا مهدي صلى الله عليه وسلم سيدنا منير صلى الله عليه وسلم سيدنا داعي صلى الله عليه وسلم سيدنا مدعو صلى الله عليه وسلم سيدنا مجيب صلى الله عليه وسلم سيدنا مجاب صلى الله عليه وسلم سيدنا حفي صلى الله عليه وسلم سيدنا عفو صلى الله عليه وسلم سيدنا ولي صلى الله عليه وسلم سيدنا حق صلى الله عليه وسلم سيدنا قوي صلى الله عليه وسلم سيدنا أمين صلى الله عليه وسلم سيدنا مأمون صلى الله عليه وسلم سيدنا كريم صلى الله عليه وسلم سيدنا مكرم صلى الله عليه وسلم سيدنا متين صلى الله عليه وسلم سيدنا متين صلى الله عليه وسلم سيدنا مبين صلى الله عليه وسلم سيدنا رسول صلى الله عليه وسلم سيدنا رسول صلى الله عليه وسلم سيدنا ذو قوة صلى الله عليه وسلم سيدنا ذو حرمة صلى الله عليه وسلم سيدنا ذو مكانة صلى الله عليه وسلم سيدنا ذو عز صلى الله عليه وسلم سيدنا ذو فضل صلى الله عليه وسلم سيدنا مطاع صلى الله عليه وسلم سيدنا مطيع صلى الله عليه وسلم سيدنا قدم صدق صلى الله عليه وسلم سيدنا رحمة صلى الله عليه وسلم سيدنا بشرى صلى الله عليه وسلم سيدنا غوث صلى الله عليه وسلم سيدنا غيث صلى الله عليه وسلم سيدنا غياث صلى الله عليه وسلم سيدنا نعمة الله صلى الله عليه وسلم سيدنا هدية الله صلى الله عليه وسلم سيدنا عروة الوثقى صلى الله عليه وسلم
سيدنا سيرة الله صلى الله عليه وسلم سيدنا صراط مستقيم صلى الله عليه وسلم سيدنا ذكر الله صلى الله عليه وسلم سيدنا سيف الله صلى الله عليه وسلم سيدنا حزب الله صلى الله عليه وسلم سيدنا النجم الثاقب صلى الله عليه وسلم سيدنا مصطفى صلى الله عليه وسلم سيدنا مجتبى صلى الله عليه وسلم سيدنا منتقى صلى الله عليه وسلم سيدنا أمي صلى الله عليه وسلم سيدنا مختار صلى الله عليه وسلم سيدنا أجير صلى الله عليه وسلم سيدنا جبار صلى الله عليه وسلم سيدنا أبو القاسم صلى الله عليه وسلم سيدنا أبو الطاهر صلى الله عليه وسلم سيدنا أبو الطيب صلى الله عليه وسلم سيدنا أبو إبراهيم صلى الله عليه وسلم سيدنا مشفع صلى الله عليه وسلم سيدنا شفيع صلى الله عليه وسلم سيدنا صالح صلى الله عليه وسلم سيدنا مصلح صلى الله عليه وسلم سيدنا مهيمن صلى الله عليه وسلم سيدنا صديق صلى الله عليه وسلم سيدنا مصدق صلى الله عليه وسلم سيدنا صدق صلى الله عليه وسلم سيدنا سيد المرسلين صلى الله عليه وسلم سيدنا إمام Dalail limbar kuning Dalail Muhajjal sallallahu alaihi wasallam Sayyiduna Khalilur Rahman sallallahu alaihi wasallam Sayyiduna Barrun sallallahu alaihi wasallam Sayyiduna Barrun sallallahu alaihi wasallam Sayyiduna Wajihun sallallahu alaihi wasallam Sayyiduna Nasihun sallallahu alaihi wasallam Sayyiduna Nasihun sallallahu alaihi wasallam Sayyiduna Wakilun sallallahu alaihi wasallam Sayyiduna Mutawakkilun sallallahu alaihi wasallam Sayyiduna Kafilun sallallahu alaihi wasallam Sayyiduna Syafiqun sallallahu alaihi wasallam
مقدس صلى الله عليه وسلم سيدنا روح القدس صلى الله عليه وسلم سيدنا روح الحق صلى الله عليه وسلم سيدنا روح القسط صلى الله عليه وسلم سيدنا كافي صلى الله عليه وسلم سيدنا مغتفي صلى الله عليه وسلم سيدنا بليغ صلى الله عليه وسلم سيدنا مبلغ صلى الله عليه وسلم سيدنا شافي صلى الله عليه وسلم سيدنا وسيل صلى الله عليه وسلم سيدنا موصول صلى الله عليه وسلم سيدنا سبيك صلى الله عليه وسلم سائق صلى الله عليه وسلم سيدنا كاذب صلى الله عليه وسلم سيدنا مهدٍ صلى الله عليه وسلم سيدنا مقدم صلى الله عليه وسلم سيدنا عزيز صلى الله عليه وسلم سيدنا فضيل صلى الله عليه وسلم سيدنا مفضل صلى الله عليه وسلم سيدنا فتح صلى الله عليه وسلم سيدنا مفتاح صلى الله عليه وسلم سيدنا مفتاح الرحمة صلى الله عليه وسلم سيدنا مفتاح الجنة صلى الله عليه وسلم سيدنا علم الإيمان صلى الله عليه وسلم سيدنا علم اليقين صلى الله عليه وسلم سيدنا دليل الخير صلى الله عليه وسلم سيدنا مصحح الحسنات صلى الله عليه وسلم سيدنا مقيل العثران صلى الله عليه وسلم سيدنا صفوح عن الزلات صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب الشفاعة صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب المقام صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب القدم صلى الله عليه وسلم سيدنا مخصوص بالعز صلى الله عليه وسلم سيدنا مخصوص بالمجد صلى الله عليه وسلم سيدنا مخصوص بالشرف صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب الوسيلة صلى الله عليه وسلم
سيدنا سيدي صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب الفضيلة صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب الإزار صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب الحجة صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب السلطان صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب الرداء صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب الدرجة الرفيعة صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب التاج صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب المغفر صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب اللواء صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب المعراج صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب القضيب صلى الله عليه وسلم صاحب البراق صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب الختم صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب العلامة صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب البرهان صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب البيان صلى الله عليه وسلم سيدنا فصيح اللسان صلى الله عليه وسلم سيدنا مطهر الجنان صلى الله عليه وسلم رؤوف الراحم صلى الله عليه وسلم سيدنا أذن الخير صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب الإسلام صلى الله عليه وسلم سيدنا سيد الكونين صلى الله عليه وسلم سيدنا عين الناعم صلى الله عليه وسلم سيدنا عين البر صلى الله عليه وسلم سيدنا سعد الله صلى الله عليه وسلم سيدنا سعد الخلق صلى الله عليه وسلم سيدنا خاتم الأمم صلى الله عليه وسلم سيدنا علم الهدى صلى الله عليه وسلم سيدنا كشف الكرب صلى الله عليه وسلم سيدنا رفيع الرتب صلى الله عليه وسلم سيد العرب صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب الفرج صلى الله عليه
المصطفى ورسولك المرتضى ووليك المجتبى طهر قلوبنا من كل وصف يباعدنا عن مشاهدتك ومحبتك ومحبة رسولك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأمتنا على السنة والجماعة والشوق إلى لقائك يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام أمتنا على دين الإسلام أمتنا على دين الإسلام اللهم ارزقنا متابعة النبي صلى الله عليه وسلم أولا وآخرا وظاهرا وباطنا وقولا وفعلا وعبادة وعملا صالحا مقبولا وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين.